ما متيقش راسي غندير لكم هذا الثمن، 250 درهم. مبرة ديال التاج الغنية عن التعريف، معروفة 300 درهم، 350 درهم، هاهي فقط 250 درهم. جات معنا اختي ب 12 لون، لونين سيك في لون اختي، فيها كمية قليله. سارعي اختي باش تلقاي اللوين اللي بغيتي. هما دول اللوانات اللي فيها. العبار ديالها 3 متر، العبار ديالها وافي. خلاص المبرة ديال التاج راه معروفة، كتجي جلابه واعرة، تجي قفطان وصحيحه، ما تخافيش منها انها تمازا ولا تخسر ولا شي حاجة. شوف هذا ال marron كيفاش داير، كاين هذا ال grenat، كاين الاحمر، كاين هذا. ما عليك اختي الا تواصلي معايا، نمره التليفون غادي تلقايها في الخاص، وما تجينيش اختي من بعد 4 ايام 5 ايام وتسوليني عليها، راه غادي تكون تسالات. يعني اليوم وغدا ال max. ها ال noir ديالها كحل غري، كاين ال bleu nuit، وكاين هذا. اما بالنسبة للمبره ديال la soie ديال ليطالي، هاهي هي هادي راها كاينه عندنا. بالنسبة للعشاقه اللي بغاوها راه مرحبا والف مرحبا. الثمن ديالها 800 درهم. انا كان جات عندي واحد السيدة سولتني على المبره، قالت لي شحال، قلت لها 800 درهم، قالت لي لا راه عند فلان غير ب 300 درهم، راه ديال الحرير. راه المبره فيها اكثر من 10 ديال النواع على حساب ال grammage ديال الحرير، كتبدا من 200 درهم حتى ل 3000 درهم، وبالصحه والراحة.